عليكم ومرحبا بكم من القناة والموقع ديالكم الأسود. سعيد نلتقي معكم في عدد جديد من برنامجكم صحة صيامك وبقى في دارك. ضيف حلقة اليوم هو المامون بلعباس، رئيس الجامعة الملكية المغربية للكانوي كاياك والكاتب العام للجنة الأولمبية المغربية سابقا. السلام عليكم. المامون بلعباس، رئيس الجامعة الملكية المغربية ديال الكانوي كاياك. تنشكر لو سيت ديال الأسود على عطانا هاد الفرصة باش نتكلموا على هاد الأزمة ديال الكورونا فيروس مع الرياضة ديالنا ديال الكانوي كاياك. شنو هي الإكراهات المادية اللي كتعاني منها الجامعة ديالكم؟ كما الجامعات كاملين حنا تنتظروا بيان سور المنحة ديالنا. الوزير ديالنا عاد جا جديد، واحد وزير جديد، تنظن راهما خدامين في هاد القضية هادي باش يعطيونا المنحة، باسكو فعلا المنحة تعطلت علينا بزاف. وجات هاد الأزمة ديال الكورونا فيروس اللي جعلتنا حنا جالسين دابا حنا في الحجر الصحي، دونك ما تنديرو حتى شي حاجة. ولكن راه الجامعات راه عندهم مصاريف من غير الرياضة، من غير لي كومبيتيسيون ديال اللي عندنا في العام كاملين، لي شامبيونا و لي كومبيتيسيون ناسيونال و انترناسيونال، واخا ما غادي نديروهمش ولا ما نديروش بعض وحدين فيهم، تمنعوا الله باش نخرجوا من الكونفينمون. تيبقى عندنا مصاريف اخرى كثيره اللي دات اللي عندنا ديال السنوات اللي قبل. عندنا الموظفين ديالنا، عندنا لي شارج سوسيال كاملين ابيي حتى هما. دونك حنا تنتظروا ان شاء الله في اقرب وقت باش تحل لنا هاد تعطيونا المنح ديالنا، ولا اللي غيبقى فيهم اللي غادي يحيدوا اللي غيحيدوا اللي غادي يبقى يعطيوه لنا باش يمكننا نستمروا الخدمه ديالنا. فوالا دونك حنايا بحالنا بحال لي زوطر فيديراسيون حنا تنتظروا. كيفاش كتوقعوا مستوى الممارسين بعد رفع الحجر الصحي، وشنو هي التدابير اللي كتعزموا القيام بها باش تضمنوا عوده موفقه للمنافسات؟ كما قلت لكم حنا تنديروا لي زونطرينمون دابا ديالنا في الدار، كل واحد في الدار ديالو. وبالنسبه تنتظروا حتى حنا بحال كل شيء تنساينوا باش ترفع هذا الحجر الصحي على المغاربه. ودونك حنايا تو سويت ابري غادي نعاود ناخذوا اون ريبرون لو طرافاي ديالنا بالنسبه لي زونطرينمون في الماء بلي باتو ديالنا. اون فا لي ريبروندر بيان سور باش نشوفوا مع لو بروغرام انترناسيونال، لو بروغرام توجور. بالنسبه للتدريب ديالنا عندنا نوتر بروغرام مع لافريك دو سود، تنديروا معاهم حتى هما دي زيكزارسيس مع لافريك دو سود. وعندنا ايغالمون دي زيكزارسيس مع جوج ديال لي اتليت دو هو نيفو في فرنسا، في ليكيب ناسيونال دو فرانس. تنديروا معاهم حتى هما دي زيكزارسيس دو كونفيني بار تيليكونفيرونس. دونك بالنسبه لي زاتليت تنظن غادي يكونوا ان شاء الله على اوتور، على الاقل غادي تكون عندنا واحد 70% ديال لا كونديسيون فيزيك بعدا كاينه من بعد الكونفينمون ان شاء الله. كاين واحد النقطه ما قلتهاش بالنسبه لديك les entraînements qu'on va avoir مع les deux athlètes de haut niveau en France. غادي نديرو les entraînements bien sûr، ولكن هنا غادي نديرو واحد challenge غادي نديروه avec plusieurs athlètes marocains, français et peut-être à travers le monde. غادي نديرو 24 heures d'affilée. On va essayer de battre un record d'affilée ديال le kayak, le canoë, c'est-à-dire avec un ergomètre. On va essayer de rester, de faire 24 heures d'affilée sans arrêt. Donc on نديرو des relais، كل واحد ياخد واحد سويعه ولا نص ساعه المكانه. وسميتو حنايا لو ماروك بيان سور يبارتيسيب à ce challenge. داروا هاد لي دوز اتليت de haut niveau فرنسا pour faire une collecte pour les hôpitaux ديالهم. Bon, on participe bien sûr, mais on participe juste on participe بالرياضيين ديالنا pour réussir هاد le challenge, réussir cet événement, cette initiative citoyenne ديال هاد les athlètes. Ce challenge là, on va le commencer à partir de la semaine prochaine. On est en train de le préparer باش نخدموا عليه ان شاء الله. وغادي on va programmer
كل اتليت فوقاش غادي يبدا من تالور على تالور باش نديروا هاد لو رولي ونديروا هاد لو ديفي. C'est un défi parce que 24 heures d'affilée sans pagayer pendant 24 heures, c'est pas évident. Donc, on va نقسموا هاد الخدمة هادي بيناتنا les athlètes européens et marocains بعدا, en tout cas marocains. اشنو هي الدروس اللي استفدتوا بها من الحجر الصحي؟ Bonsoir, c'est Belmki. Bon, بالنسبة قلتي لي واش هاد الحجر الصحي زادنا شي مهارة. بيان سور حتى انا بحال لي زاتليت تندير حتى انا شويه ديال الرياضه في الدار ديالي dans la mesure du possible bien sûr على حساب لاج ديالي ايفيدامون. وهاد اللي تعلمنا بزاف سورتو في هاد لو كونفينمون هو الصبر. تنصبروا على هاد لا سيتوياسيون كي اي تري ديفيسيل. Donc c'est un passage difficile اللي يدوز من العالم كامل والمغرب حتى هو en particulier. وتعلمنا بشوز بان المغاربه سون ديسيبليني ومتبعين لي انستركسيون لي هوت ديريكتيف دو سا ماجيستي وديال لو غوفرنمون وديال لي سيرفيس كومبيتون لوتوريتي لوكال وداكشي لوتوريتي كي اللي دايرين دي ميزور دو كونفينمون ستريكت وداكشي. جو فوا كو كاين وحنا الحمد لله تنشوفوا لا بريس انترناسيونال تقول على المغرب بالنسبه لا فاسون دونت لو ماروك a appréhendé هاد la crise ديال le Covid-19 de la meilleure façon possible grâce l'intervention ديال سيدنا العنصرو qui a donné ses directives pour commencer très tôt le confinement, le port du masque, toutes les mesures nécessaires pour combattre la pandémie au fait, la pandémie. Donc on est fiers d'être marocains parce que كل شيء تيقول بأن المغرب دار واحد المجهود كبير بزاف و مجهود اللي ما كانش موقعينه الناس يسحبوا هاد المجهود اللي ريزيرفي لي بويسانس وداك الشيء tels que les États-Unis ou l'Europe ou la Chiaja, la France, etc. Mais le Maroc, il a été à la hauteur les ambitions diallo. Voilà. Et pour Shangulkoum, c'est pour terminer, نتمنوا على الله هاد الوباء يمشي خلاص علينا من المغرب ومن العالم كامل باش pour reprendre une vie normale. Parce que توحشنا bien sûr les familles ديالنا, توحشنا bien sûr les amis ديالنا, توحشنا on a perdu les habitudes ديالنا qu'on avait auparavant et donc on a envie de retourner un petit peu la vie normale ou pour vivre. كيفاش كتقضي يومك الرمضاني خاصة في ظروف الحجر الصحي؟ بالنسبة لي أنا بالنسبة للحجر الصحي ديالي هنا في الدار تندوزو في الدار ديالي بيان سور بحال كلشي. مرة تنخرج une deux fois par semaine باش ندير لي كورس ديالي لداري ولولادي. مي في العشيه عندنا واحد لو بروغرام مع لي زاتليت سور زوم. ديك لابليكاسيون زوم اللي دايرينها باش تنتبعوا لي زاتليت وتنشوفوا تنهضروا معاهم يحطوا لنا دي كيسيون تنحطوا لهم حنا دي كيسيون باش يبقاو توجور اون كونتاكت معنا ماشي يملوا ولا شي حاجه باش حنا تنعاونوهم بسيكولوجيكمون تنعاونوهم هاد لي زاتليت نهضروا معاهم نديروا معاهم دي بتيت كونفيرونس. فوالا دونك ان كونتاكت اون غارد لو كونتاكت مع لي زاتليت ديالنا سي تري امبورطون. فوالا هادشي كيفاش نقضي النهار ديالي. فوالا شكرا سي مامون. شكرا على تلبيه دعوه موقع الاسود. عواشرك مباركه ورمضان كريم.